السلام عليكم وصباح الخير، كي دايرين الخوت؟ بخير. اليوم حرارة سخونة بزاف بزاف بزاف. اليوم قلنا ان شاء الله نمشيو لواحد البحر ديال سميتو الرجاج في نواحي اسبانيا. الله يا الشمس، شوفوها كي دايره. انا هي الشمس كاع قاس فوق راسي فوق راسي. المهم غيكون فيديو رائع، احسن البحوره في اسبانيا. خليكم معنا وما تزبيوش. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. اللهم انا نسالك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا. احنا دابا نزلنا بشوية عليكم الاخوان. مرحبا بكم في روزاس. اليوم غندوزو تبحيره 5 5 2005. الله على الشمس، تبارك الله. شوف الشمس كي دايرة، كي دايرة هاي الشمس. داكشي دققت. راه وصلنا دابا للبحر. الدراري ها هما جايبين ديال الماء، ديال الماكلة وديال القص، وانا داي معايا كومير وداي معايا شحال من حاجه. المهم دينا تدلع حتى هو وغندوزو النهار ديال المغرب. البحر بصراحة راه هو البحر، بحر يا سلام. هادو اخوان هنا بالنسبة لي بيكري شي حاجة تيكريو عندهم طوموبيل صغار الدراري، وعندهم بيكالات، وعندهم حتى الطرق. هنا ها هو محل كبير اللي بغى يشري شي حاجه. وهنا ملابس ديال العمال حتى هما داكشي يا سلام. بالنسبة للفتيات ها هما دايرين promotion، خويا مشات حتى هما شحال دايرين؟ 23 اورو. يحمى يحمى، يغلى يغلى. بالنسبة اللي ما كيعرفوش يعوموا بحالي، هذه القضية بالنسبة للناس اللي كيحطوا الزبل حتى هي زوينه، كتخلي المنظر زوين. كتخلي هذه البركاسه هذه كتحط فيها الزبل، يعني حتى الرائحة كتبقى لداخل. الناس واعرين، شتيهم هادو الناس اللي كتفكر بدماغها ماشي بقاعه. البحر راه هو شتيهم لا دايما فرنسا راه حتى هما بزاف فرنسا. وتحية لجلوفو، جلوفو هي راه جاية مع تخيم جلوفو، جلوفو باش درنا باش تبردوا فيها، نحطوا فيها الحوايج المسائل. جايبين الدلاح. ودابا حنا وسط البحر، فرشنا هاد ليزار، حطينا الماكلة ديالنا والمسائل وجدنا كلشي باش ندخلو نتبحروا داكشي. المهم الماكلة راه في داك ال box كله عامر. ودابا حنا وصلنا للبحر، ها هو البحر، يا سلام داكشي HD. المهم حنا دابا غندخلو دابا نتبردو شويه. انا كنبقى حدا التليفون سقو لا تبحيره لا والو، برد ما برد. واو هذاك يا سلام. لا أوب. خصنا نحيدو دابا المايو باش ندخل نتبحر شوية. الاخوان دابا حنا راه وسط البحر، دابا غادي مع البحر هادي وصلت ليه. صراحة البحر يا سلام، داكشي واعر. كنتمنى يكون جميع الطرق انه الراحة ديال المستوصفين باش يتمتعوا بهذا المنظر الجميل. ما تنساوش تصحاب شي حاجة. الاخ من تاوريرت هو تابعنا. المهم هذا بحر البحر الابيض المتوسط. المهم بحال هو زوين، شتي كيدير اخوانا. راه كاين هنا الحوت، راه كاين الحوت، شتيه. هادو هما الطحالب، الطحالب. Dédicace الاسطوره. ما شتيه، شتي واحد صغير ماشي شي باجو ديال الحوت. هادشي كاين ماشي شي هو ياكل. ها هو شتيه، ماما شي هو ياكل داكشي. يا سلام. الحوت راه شتيه اطلع. المهم ال bateau هذا ها هو يوري لكم. تكراو هذا، تكراو اللي بغى يتحمم ولا يتشمم ولا يدير واحد الاستراحة زوينه، راه كاين تقريبا ديال شي 35 اورو حنا. المهم دابا الاخوان جاو وقت الغدا، غنمشيو عند الدراري نتغداو داكشي. يا سلام، غنوجد لكم تحضيرات الغدا، داكشي مغربي في المية ولكن الجو اسباني مع الجو هذا. يا سلام، ومع النخلات حتى هما. واجي نوريكم المدفع ديال الاستعمار الصراحة اللي كان تيحاربوا به الاسبانيين. ها هو فين هو؟ ها هو اسبان. المهم هذا هو المدفع كما كتشوفوه، راه حجر، عفوا راه حديد، داكشي efficace. حل شوف هذا الشيء راه مرق هكا فرج جو هذا الشيء. يا سلام، احلى حاجة ضرب وضرب الدجاج فريت مناض سقيه الساقي ما تزوقش. بسم الله. المهم جا وقت الكلاح دابا هو. ناكلوا له غير الاخر، غير دخل الداخل ديالو وخليو الاخر. يلا قطع قطع شوية صاحبي قطع. حميده شاد. قطع لي. سير فرشيط. شوفوا. هذا الدلاحه راه مراكشيه هذه. لا هذا موزع وزاكوره. قطع صاحبي مزيان. بسم الله. ولا هز. ما تقولش الله يا سيدي. شوفوا ايه شوفوا ايه شوفوا ني. وفي الاخير الشمس ضروري غنختموها بهذا ايس كريم صراحة. يا سلام. المهم الاخوان ال vlog ديالنا كيصيف هذا الشيء هذه. نتمنى تكونوا بخير، دوزتوا رحله معنا شيقة وجميلة. نتسناو vlog جديد ان شاء الله في يوم نهار، وتهلاو في ريوسكم.